تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وخالف بين كلمتهم وامحو آثارهم واقطع دابرهم وانزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المؤمنين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اني اعوذ بك من البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوه الا بالله.